السلام عليكم، صباح الخير عليكم. J'espère راكم ملاح ونهاركم مبروك على كل حال. الفيديو تاع اليوم راح نهضر لكم على واحد الظاهرة، ماشي problème، ماشي astuce، ماشي donc. بزاف الناس اللي تغلطهم فيما يخص la ceinture de sécurité تاع ال côté passager. Donc كاين اللي كي يركب معاك ويهبط ما يرجعش la ceinture في بلاصتها كيما راهي عندي انا هنايا في ال côté تاع ال passager. Donc هاي la ceinture تبقى لاصقه ما بين le siège et la garniture، ما تدخلش لداخل في le vide تاعها هذا. Donc هنايا لاصقه، تشوف راهي لاصقه ما بين ال siège وما بين la garniture، ما رجعش ما دخلتش في l'emplacement تاعها verticalement. Donc هنايا هذه تبقى كيما هكا، وكي تمشي راهي تغلط الناس اللي تمشي وتبقى تضرب لك في la garniture، تبومبي هنا في la garniture وتسمع الحس تغريط قط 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 قط. Donc هذا الحس يجي منها هي. Donc الجماعة بزاف اللي يقول لك هاودي راه عندي انايا الحس في الباب تاعي ولا في la garniture تاعي وما على باليش من راه يجيني هذا الحس. Donc الانسان كي يسمع الحس هذا ي vérifier la ceinture تاعو، ولا كي يكون معاه راكب واحد ويهبط يعاود يسقم يعدل la ceinture تاعو، يعاود يرجعها في l'emplacement تاعها الصحيح. Donc هذه هي العفسة تاعها هذه. Donc l'astuce تاعها c'est très simple، غير الواحد برك يتوله برك للحوايج هادو في السيارة تاعو. Donc ماشي حاجة كبيره، ما تخلعكمش يا جماعة وما تقلقوش. Donc رانا كل خطره نكتشفوا حاجة جديده، كل خطره نتعلموا حاجة جديده. و donc هنايا واش انا واش راح ندير؟ Donc غير كيما هكا خرجها، هاك تشوف déjà حتى هي تهبط حتى لتحت هنايا الكروشي تاعها، ونعاود نرجعها في بلاصتها. Donc هنايا هكا عندها ال vide، en plus de ça منا ما تضربش la garniture parce que déjà عندها هذا ال morceau تاع la ceinture مزايدينه. Donc هنايا ما يضربش في. Donc هذه الفايدة تاعو، كاين اللي بالك ما على بالوش. Donc هذه تكروشي en même temps هنا مين تديرها تكروشي لك la ceinture في l'endroit تاعها باش ما تزيدش تهبط، وزيد هنايا باش ما تبقاش تقرب عليك في la garniture تاع la voiture. Donc هذه هي، والسلام عليكم يا جماعة ونهاركم مبروك.